Geely on the comment was can you Hello. cheer أخي- hail for أخي. me? Hail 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 Divine cheering for you. والله سلكت لي، بس يلا نبدا ال game. الله، اخيرا المايك اشتغل، باسبوع راح كان في كم عطل. Two AK Fighters مع بعض، هذول يعتبروا AK Fighters. لا، انا ما اتكلم باختصار. شباب شباب شباب، انا تكلمت باختصار. ركز ركز على الماتش بس. اوي. اي ايوه. عادي عادي عادي، المهم عطاله جاب، قصدي جاب back air، عطاله شوي اتوقع. لحظة لحظه، الحين هيل يلعب كروم صح؟ ايه. غير طيب ذولا. اي والله، طب قل لي يا ابو الشباب. انا من الاخ قاعد اشوف. Okay. كذا كذا الحين منطقي، نغير كاميرات ولا ما يحتاج؟ لا لا، محتاج. محتاج. والله يبين غير كاميرات. استنى. Player one. طيب، انا بركز على الماتش وانت صلح. ايه، ركز ركز على ال game. طيب حلو، لا مو بهنا. يمكن player 2 swap، ابغى ابدل كاميرتين ذولي كيف؟ خلنا نشوف. ايوه، السلام على grab، up air up air. بدل كذا. اي. Okay. لا اصبر، كلهم هيل، كيف؟ اصبر اصبر اصبر. هيل ضد هيل، صراحة ما ودي اتفلسف، بس بجرب هنا. لا، حطينا فارس. اعكس، ايوه، بس الحين ايه. أيوة، ترى- خلاص. اخي. يا سندي والله يا التقني موزة فنان لا مو التقني. يفوتكم. التقني ابو سندي قصدي. لا، ابو سن يشتغل خلف الكواليس، انت في الواجهه. ايه، انا في الواجهة بالضبط. اوه nice. ايوه بس. هيل هيل. Jab up smash، اوه لا والله لا، عكس shield. شوف الزوزف راعي فلسفه، يحب يقرا واجد. يحب يقرا واجد. تتفق معي ولا ما تتفق؟ Back air، وشو up air ولا والله ما ادري والله. Up air. Okay، down tilt، down tilt. طيب حلو، الزوزف ياخذ game من هيل. Okay، حيلعب Town City again. Town City؟ اصبر، انا حطيت، اصبر يا اخي، انا مش كيسي في لخبطة يا شباب في الكواليس شوي. الكواليس. في الكالوس. كالوس، كواليس، كالوس. توكي خلص ولا توه؟ انو الله، rest in peace me، ضدي توكي ساد رب العباد. لا، لازم تركز يا ابو عقيل عشان عمي ما يمدي يركز ضده، تستاهل. خلينا نشوف losers of S وين بيروح؟ هيل is the real person. اي، this is هيل يا كي جي. سبارو. اوه، وش ذا سماش اللي جاء قبل شوي؟ والله في شيء غريب، لسه قاعد ناظر بركة انا وابو عقيلي، بدل لقينا في سماش ضربت ما ادري على كم percent. والله صح، ما وتوفى. انتبهنا. هيل. طيب. ايه، هيل is real person، ايش تتوقع؟ جماد؟ صحيح، والله يعني شوف، ايوه. لو طلع برا stage كان مسوي فلسفة بيقرا يا اخي، كذا كذا الناس اللي تلعب روي يحب. اوه okay. معليش، انا اسف، روي فنان مرة. فارس البجيح مسك الجوال، اسمع ال lead، قال طيب. حقه طبيعي، متقدم 3 stocks. Okay، that make sense. عمي زين، النسبة حقته مب بصفر. صحيح. هذا كان disrespect مليون. ايوه. الله هيل، الله هيل فنان. ايوه، ما لا والله، هي اللي يبغاها 3 stocks. Okay، حلوة من احا. ياد، قاعد يسوي reads، قاعد يسوي reads. حبه down B تكفون يا اخي. شوف هيل خذ stock الشرف. Okay، هي فارس قاعد بس يعطي down tilt down tilt down tilt. Okay، هيل هيل. Down tilt ثانيه، يعطي down tilt. هو فارس يبغى يذبح بطريقته. خلاص ذبح. ذبح. زوزف.